سلام البنات، ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم اخترت لكم وصفه وهي les yoyos معسلين، وصفه سهلة وناجحة 100%. دوك نقسمها لكم وتشوفوها كيفاش جات. شوفوا كيفاش جات للداخل، هايلة. شوفوا، نبداو في الوصفة على بركة الله. هنا عندنا زوج حبات بيض على درجه حرارة الغرفة، نزيدو 3 مغارف تاع العشاء سكر حبيبات، عندنا نص كاس حليب، واللي ما عندهاش الحليب تقدر دير الياغورت، يعني بالياغورت تجي احسن، علبة صغيرة تاع ياغورت اي ذوق تحبيه. نزيدو 3 مغارف كبار زيت، مغرفه صغيرة ممتلئة la vanille. هنا ونخلطو بال fouet المكونات تاعنا. هكاك. هنا واش نديرو؟ نديرو الفرينة، نلمو العجينة تاعنا بالفرينه، نزيدو الكيس تاع الخميره الكيميائية تاع الحلويات، ونحركو حتى نتحصلوا على عجينه طرية. هنا هاي العجينة اللي تحصلنا عليها طرية، هاي ليك. دوك نروحو نشكلوا العجينة تاعنا. هنا نرمدوا العجينة تاعنا بالفرينه كما راكم تشوفوا، ونحلوها بالحلال. هنا بعد ما حلينا العجينة شوفوا السمك تاعها، دوك نوريكم. ها يعني ماشي خشينه ماشي رقيقه. عندي هاد القطاعه كما راكم تشوفوا، دوك نقطع نطبعها هكا. هكذايا هايديك، ونديروها مباشرة في الزيت. هايديك زيت الثانية. هنا عسلناهم كما راكم تشوفوا. هناك مازال كملوا طيبوا من تحت مازال. يعني اللي تحب تحمرهم كيما انا تحمرهم، اللي تحب ديرهم صفوره ديرهم، يعني الطياب انت تحكمي فيه. وشنو لازم يطيبوا على نار هايديك. دوك نوريكم النار كيفاش راهي، سمعوني. هايديك ما نطولوهمش النار حتى ما يطيبولناش لداخل يقعدوا عجينه، يعني نقصوا النار وخلوهم يطيبوا. دوك انا نكمل نطيب الكاطو تاعي كما راكم تشوفوا، ونعسلو العسل ونوريكم جاهز في صحن التقديم. رانا كملنا الوصفة تاع اليوم وهي les yoyos. ان شاء الله تجربيها وتفرحي بها عائلتك. سلام.